نشرة الأخبار الرياضية الصوتية من خطوات الكرة، يقدمها لكم هيثم باوعل، فأهلا بكم. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. في خبرنا الأول لهذا اليوم، حسب ما ذكر في توت سبورت، رومانجي يحلم بضم النجم الأرجنتيني باولو ديبالا لنادي بايرن ميونخ. في خبرنا الثاني أيضا حسب ما ذكر في صحيفة توت سبورت، نادي يوفنتوس استهدف التعاقد مع البرازيلي جابرييل جيسوس مهاجم مانشستر سيتي تحسبا لرحيل غونزالو هيغوايين. في خبرنا الثالث، في تصريح للأستاذ ياسر المسحل، إذا سمحت الظروف فسيستأنف الدوري السعودي في شهر أغسطس المقبل، وأيضا لا نفكر بالتراجع عن قرار السبعة أجانب، وقرار إلغاء الدوري ليس مطروحا. وفي خبرنا الرابع، حسب ما ذكر في RMC، نادي باريس سان جيرمان مهتم بضم اللاعب توماس باردي، يبلغ الشرط الجزائي 50 مليون يورو. في خبرنا الخامس من صحيفة ريكورد، رونالدو سيعود إلى إيطاليا اليوم الثلاثاء بعد ما أمضى الأسابيع القليلة الماضية في وطنه ماديرا بعد تفشي وباء كورونا، وسيخضع للحجر الصحي لمدة أسبوعين في إيطاليا فور وصوله. وفي خبرنا السادس، في الكوريري يرغب نادي نابولي في ضم مهاجم إيفرتون مويس كين. وفي خبرنا السابع والأخير لهذا اليوم من صحيفة الرياضية، الفيفا أمهل نادي الاتحاد 45 يوم من أجل سداد الدفعة الأخيرة لنادي باوك اليوناني من انتقال الصربي بروغوفيتش، وإلا سيتم فرض عقوبة منع تسجيل اللاعبين المحترفين ل3 فترات متتالية بحال لم يتم السداد. يتعين على نادي الاتحاد دفع مبلغ 2.5 مليون يورو لصالح النادي اليوناني. كذا وصلنا لنهاية النشرة، لا تنسوا الاشتراك وعمل اللايك والتعليق في جميع حساباتنا الظاهرة أمامكم. مع السلامة.